هذا البرنامج لا ينصح تتبعه من طرف الجمهور الناشئ. هاي معكم يسرا، وهذه ثاني حلقة ديال الكرايم بالدارجة، بودكاست مغربي كنعاود لكم فيه على قصص جرائم واقعية طرات في العالم. القصص مشهورة جدا، القصص قتلة متسلسلين serial killers، قصص ما معروفاش بزاف. القصة ديال اليوم كنت تحت عليها غير بالصدفة وصدمتني بزاف. دونك قبل ما نبداو هاد الحلقة غادي ندير لكم واحد التحذير. هاد الحلقة غادي نهضر فيها على اعتداءات جنسية واغتصاب، ونقد نستعمل فيها كلمات صادمة. تنصحكم الا ما كنتوش كتقدروا تسمعوا هذا النوع ديال المحتوى انكم توقفوا هذه الحلقه هنا. القصه ديال اليوم تدور الاحداث ديالها بمدينه امشتاتن بالنمسا، مدينه صغيره تبعد على فيينا بحوالي 100 كيلومتر. نهار 19 في شهر ابريل 2008 مع جويه 10 ديال الصباح، بالضبط مع 10 و37 دقيقه، البوليس ديال امشتاتن وصلتهم مكالمه هاتفيه من طاقم مستشفى المدينه. تيقولوا لهم باللي واحد الحاله جاتهم ديال واحد البنت مجهوله الهويه في حاله صحيه متدهوره بزاف ما بين الحياه والموت. هاد البنت جابها الجد ديالها للسبيطار مور ما لقاها حدا الباب ديال دارو متكيه وهازه واحد الرساله كتبها الام ديالها اللي اختفات 24 عام هادي. هاد الرساله الام كتقول بلي هادي اكبر بنت ديالها وبلي راها مريضه ومحتاجه للعلاج اللي هي ما تقدش توفروا ليها. هذه ماشي هي اول مره كتخلى فيها هاد الام اللي سميتها اليزابيث على طفل من اطفالها. طيله 24 عام ديال الاختفاء ديالها، اليزابيث تخلات على 3 ديال الاطفال قبل من هاد البنت. كانوا كاملين رضع كتراوح الاعمار ديالهم ما بين 6 شهور و9 شهور. كانت كتحطهم في سله قدام باب والديها وكتخلي لهم رساله باش تقول لهم انهم يعتنيوا بهم. اليزابيث كانت هربات من البيت ديالها 24 سنه هادي باش تنضم لواحد الطائفه وما يعرف بالانجليزيه بكولت، بالفرنسي انسكت. دونك شكون هي اليزابيث؟ علاش هربات؟ وشكون هاد الام اللي كيعطيها قلبها انها تخلى على ولادها واحد مور واحد؟ اليزابيث فريتزل تزات نهار 6 ابريل 1966. كانت هي رابع عضو في عائلة فريتزل اللي متكونة من جوزيف فريتزل، مراته روزماري، وسبعة ديال وليداتهم، وكانوا كاملين عايشين في نفس الدار في مدينة أمشتاتن. اليزابيث كان معروف عليها في المدرسة أنها سكوتية وداخلة سوق راسها. كانت بنت عائلة محافظة والوليد ديالها كان صعيب، فما كانتش كتخرج مع البنات ولا كتعطل في الزنقة. عام 1983 فاش كان في العمر ديالها 17 عام، اليزابيث حاولت تهرب هي واحد صاحبتها ومشاو لفيينا. لقاوهم البوليس ورجعوهم لدارهم حيت كانوا بجوج باقين قاصر. نهار 28 غشت 1984 فاش قفلات اليزابيث 18 عام غادي تعاود تختفي، ولكن هاد المره ما غاديش يعاودوا يلقاو لها اثر. اليزابيث باش توقف البحث ديال البوليس عليها غادي تصيفط رساله لوالديها تتقول لهم بلي هي انضمت لواحد الطائفه وما غاديش تعاود ترجع. البوليس بطبيعه الحال لانها وصلت لسن الرشد ولانها كتبات ديك الرساله غادي يوقفوا البحث عليها. ولكن علاش هربات اليزابيث وفين مشات؟ شنو طرا نهار 28 غشت 1984؟ نرجعوا منين بدينا، نهار 19 ابريل 2008 ملي وصلت بنت اليزابيث للمستشفى مع جدها. البنت كانت في حاله صحيه خطيره جدا وداروها في العنايه المركزه. ملي نادو الاطباء تيقلبوا على رقم الضمان الاجتماعي ديالها على حسب السميه اللي عطاهم جدها ما لقاوهاش. ما يمكنش، هاد البنت واش ما كتعرفش النمسا بها؟ الطاقم ديال المستشفى جاتهم هاد القضيه بشكل هي باش عيطوا البوليس باش يبلغوا بالحاله ديال هاد البنت. حيت فاش تيسولوا الجد على كريستن ما عارف ما يجاوبهم. الحاجه الوحيده اللي عارف هي ان هذه هي حفيدته وبانها بنت اليزابيث. يومين بعد دخول كريستن للسبيطار وحيت ما سول فيها حتى شي واحد، البوليس والطاقم ديال المستشفى لجؤوا حتى الاعلام وداروا اشعار تيطالبوا فيه على المباشر في الاخبار هم ولا اب كريستن انهم يجيو للسبيطار لان بنتهم في الانعاش وفي حاله خطيره وتعاني من اعراض غريبه ديال نقص التغذيه وفشل كلوي وفشل رئوي، ولانهم محتاجين المعلومات عليها حيت شاكين في ان الحاله ديالها حاله وراثيه. كل ما تطلبوا باش انهم يشخصوها كلما تيتزاد الخطر على الحياه ديالها.
5 أيام مر هاد الإشعار في التلفازة تجي إليزابيث اللي هي الأم ديال كيرستن مع باها جوزيف للسبيطار وتتسول في بنتها. وهذا غيكون هو أول ظهور إليزابيث بعد 24 سنة على اختفاء أجلها. إليزابيث ما قدرت تجاوب على حتى شي سؤال من الأسئلة اللي سولوها الأطباء، لا على الحساسية لا على التاريخ ديال الأمراض ديال بنتها. طاقم السبيطار غادي يعيطوا البوليس اللي غادي يجيو يديو إليزابيث وباها لمركز الشرطة، لأنه الحالة ديال كيرستن غريبة جدا. فاش غادي توصل لمركز الشرطة الناس اللي غادي يشوفوها تما ما غاديش يعرفوها. إليزابيث اللي في 2008 خص تكون عندها 42 عام تتبان بحال شي مرة عندها 60 حتى 70 عام. فين كانت هاد السيدة؟ وعلاش بنتها في ديك الحالة اللي هي عليها؟ شنو دوزات عليها؟ هنا تبدا قصة كابوس واقعي استمر إلى عام وسكان أمشتاتن وكتبت عليه الصحافة لأعوام وأعوام. البوليس كان خصهم يحققوا في الحالة ديال كيرستن ويعرفوا فين كانت إليزابيث. داكشي باش داوها هي والوالد ديالها الكوميسارية. إليزابيث بقاو البوليس كيسولوها ويعاودوا ولكن ما بغات تقول حتى حاجة. المحققين عياو بجميع الطرق أنهم يحاولوا ياخذوا منها شي معلومة ولكن بدون جدوى. 5 ديال السؤال ديال الأسئلة إليزابيث ما بغات تعطيهم حتى شي جواب. واحد الوقيته إليزابيث غادي تبغي تعترف للبوليس بكل شيء، ولكن بشرط واحد، أنهم يبعدوا عليها الوالد ديالها وما عمرها ما تسمع به ولا عمرها تشوفه. القصة اللي غادي تعاود لهم ما عمرهم ما كانوا كينتظروا أنهم غادي يسمعوها. إليزابيث فريتزل كانت سجينة لمدة 24 سنة في قبو كاين تحت من دارهم، والشخص اللي كان حابسها هو الوالد ديالها. بغيت نعاود لكم تفاصيل ديال هاد القصة بأسرع طريقة ولكن باقي فيها ما يتعاود. باش نعاودها لكم مزيان غادي نرجعو لنهار 28 غشت 1984، النهار ديال الاختفاء ديال إليزابيث فريتزل. داك النهار كان جوزيف خدام تيرمم في القبو، يعني لاكاف ديال الدار، غيت على بنتو باش تعاونو يركب واحد الباب. مور ما ركب الباب جوزيف جبد واحد الفوطه صغيره مبلله بماده مخدره وحطها على الفم والانف ديال إليزابيث باش تفقد الوعي ديالها. مور ما فقدت الوعي ديالها هزها جوزيف وداها لواحد المخبأ كاين في القبو وسد عليها فيه. هاد الاختطاف جوزيف كان تيوجد ليه لمدة سنوات. ففي عام 1978 جوزيف اللي هو مهندس بناء كان طلب موافقة باش أنه يوسع الدار ديالو، يعني يزيد شقق سكنية في الطابق الأرضي الغيد-شوسي باش يبدا يكريها. وطلب أيضا أنه يزيد واحد القبو منها يديروا مكان عمل ديالو ومنها ملجأ ضد النووي اللي كانوا مشتتين بزاف ديك الوقيته ديال مور الحرب الباردة. هاد القبو تيكون مقوى وتيمكن الناس انهم يتخباو فيه في حالة هجوم نووي. مور ما وسع جوزيف البيت ديالو والقبو جات واحد اللجنة مكلفة بالبناء وتأكدات بلي كل شيء مقنن وبلي داكشي اللي صرح به جوزيف في التخطيط هو اللي كاين. مور هاد الزيارة نا جوزيف فريتزل بالتخبية وبكل سرية زاد وسع القبو بشكل غير قانوني وبنى واحد المدخل سري لجزء مخبي فيه 3 ديال البيوت، مدخل بحال شي كولوار دار فيه ماكينه ديال التصبين وثلاجه وكونجيلاتور. وهاد الكولوار تيدي لواحد البيت فيها لافابو مرحاض حمام كوزينه وصاله مونجي، هادشي كامل في بيت وحده. وبيت ثالثه واخيره هي بيت الناس. نخلي لكم الرابط باش انكم تشوفوا هاد الدار كيفاش دايره لانها بحال شي دار. كان في هاد جوج ديال البيوت ما يعادل 35 متر مربع وارتفاع ديال 1.82 متر. تخيلوا معايا كاين لا شراجم لا والو. باش يدخل واحد لهاد البلاصه خصو يدخل القبو ويدوز 8 ديال البيبان، جوج منها مأمنه باجهزه قفل الالكترونيه ما تتحل غير الا دخلتي ارقام سريه. نزيدكم الباب اللي تيدي للقبو السري كان مخبي مور واحد الخزانه كبيره وخصك تدفعها وعاد تلقى واحد الباب صغير عنده 60 سنتيمتر في الارض ومترو ديال الارتفاع. مدة 24 سنة
وإليزابيث محبوسة في هذا المخبأ. كانت يجي جوزيف عند بنته مرة ولا جوج في السيمانة، كنت يجيب لها ما تاكل وتيغتصبها ويطبق عليها أشنع وأبشع أشكال الاعتداء الجنسي. جوزيف لمدة 24 سنة غادي يغتصب بنته أكثر من 3000 مرة. من بعد 4 سنين ديال الاعتداءات الجنسية والاغتصاب المتكرر، حملات إليزابيث من الأب ديالها. واش داها للسبيطار؟ لا، جاب ليها باش تولد شي سرابته واحد الفوطات ومقص وكتب على كيفية الولادة ومشى وخلاها تولد بوحدها. عام 1988 ولدت إليزابيث أول طفل ليها اللي هي كيرستن. ما بقاتش بوحدها في ذاك القبو، لقات بنيته الهافية. واخا هكاك جوزيف ما وقفش من الاعتداءات الجنسية والاغتصاب على بنته اللي ولدات تاني عام 1990 وليد سماتو ستيفان. مور ستيفان في 1992 ولدات بنت ثالثة سميتها ليزا. دات بمشاكل ديال القلب وكانت محتاجة لعملية جراحية، وكان خاص جوزيف يخرجها من القبو. طلب إليزابيث أنها تكتب رسالة لوالديها تتشرح فيها الوضع الصحي ديال هاد البنت وتطلب باش أنهم يعتنيوا بها. وهز ليزا وحطها قدام باب الدار باش تجي روزماري مراتو ولا أي واحد من العائلة يلقاها. ليزا لقاتها جداتها قدام باب الدار، هزاتها تبناتها ودوزات لها عملية ديال القلب اللي دازت بنجاح. في نفس الوقت بداو وليدات إليزابيث كيكبروا وداك القبو ما بقاش كيكفيهم باش يعيشوا فيه كاملين. نات إليزابيث طلبات الوالد ديالها أنه يسمح لهم يزيدوا بيت أخرى في هذا القبو. سمح فريدزول بنته ولادها أنهم يوسعوا القبو، ولكن ما جاب لهم حتى شي حاجة باش يعاونهم. زادوا بيت أخرى حفروها بيديهم. فاش نقول لكم بيديهم يعني تيحيدوا التراب بيديهم، كلشي تيديروه راسهم، ما كاين لا ماتيريال لا والو. واخا هكا يقدوا انهم يوسعوا القبو من 35 متر مربع ل 55 متر مربع. فريدزول استمر في الاغتصاب والاعتداء على بنته اللي حملات مرة رابعة باش تولد بنتها الثالثة في 1994. سماتها مونيكا كانت رضيعة فيها صداع بزاف وكتبكي وكتغوت. ناض جوزيف عاود نفس الحاجة اللي دار مع ليزا، حط مونيكا قدام باب دارهم مع رسالة كتبها إليزابيث. هاد المرة جوزيف وروزماري ما تبناوش مونيكا لأنه اكتشف جوزيف بأن التبني ما كتخلصش عليه الدولة، فنطلب الحضانة ديالها باش تولي الدولة تخلصوا عليها تقريبا 400 أورو في الشهر. مازال هاد القصة ما غتساليش. ففي عام 1996 ولدت إليزابيث توام ألكسندر ومايكل. مايكل كان عنده مشاكل في التنفس ومات بعد 3 أيام من الولادة ديالو. مر ما توفى مايكل حرق جوزيف الجثة ديالو. فيما يخص ألكسندر فدار ليه بحال اللي دار ليزا ومونيكا وحطوه قدام باب الدار احتضنوه هو ومراته. في عام 2002 إليزابيث غادي تولد آخر طفل ليها سماتو فيليكس، وهاد المرة فيليكس غادي يعيش مع مو وخوتو بجوج في القبو كيرستن وستيفان باش يكون مجموع الأطفال اللي ولدات إليزابيث مع الوالد ديالها هو 7 ديال الأطفال. ليزا مونيكا وألكسندر اللي كبروا في الدار الفوق عاشوا طفولة عاجزة. كان جدهم وجداتهم مهلين فيهم، كانوا تيقراو مزيان وتيمشيو يديروا أنشطة ماشي بحال خوتهم كيرستن وستيفان وفيليكس اللي كانوا عايشين في بلاصة خانزة ما تدخلها الشمس، وكان عندهم المرحاض والكوزينة في بلاصة واحدة. كانوا تيعانيوا من أمراض مختلفة، وحيد القبو كان قصير وستيفان كان غادي وكيطوال، كان مسكين ديما خصو يحضر داكشي اللي كان دار ليه مشاكل في الدار ديالو في العمود الفقري. هاد الوليدات كانوا مساكن كيشوفوا العالم الخارجي غير في التلفازه. كان جوزيف تيجيب لهم مره تصاور ديال خوتهم اللي الفوق باش يوريهم بلي راهم فرحانين ويديروا شي حاجه اللي الاخرين اللي لتحت ما كيديروهاش. مع هادشي كامل اليزابيث كانت كتعتني بولادها وكانت ام مثاليه، كانت كتقريهم وكتشرح لهم وكانت تعطيهم كاع الحنان اللي كتعطي الام لوليداتها. 24 عام وحتى حد مش كفات الراجل تحد معاق. 24 عام شنو 24 عام؟ انا عندي 26 عام. 24 عام راه بحال قلتي حياتي كامله. علاش وكيفاش؟ جوزيف فريدزول كان دارس هادشي كامل، كان خرج من الخدمه ديالو باش يحل مشروع خاص به وكان خدام على راسو وديال راسو. كان مانع الناس سواء العائله ولا الكرايه انهم يقربوا للقبو لانه كان مقر العمل ديالو وما تيبغيش اللي يصدوه.
يعني كان كيسد على راسو تما بسوايا، ما كانش اللي كيهضر معاه ولا كيجي يسول فيه. اما بالنسبه للاسئله بحال ديال التقضيه اللي كيجيب للناس اللي ساكنين في القبو، فكان تيمشي الاسواق في مدن اخرى وبعيده بزاف على مكان السكن ديالو، واللي ما كانش احتمال انه يتلاقى فيها مع شي واحد كيعرفو. كان عارف راسو واش كيدير وكان حاضي ودارس كلشي، بالاضافه لانه كان راجل صعيب وصارم وكانوا الناس تيحترموه وما تيهزروش عليه، وكانت الزوجه ديالو كتخاف منه بزاف. الكرايه اللي كانوا ساكنين عنده كان ممنوع عليهم انهم يخرجوا للجرده اللي كان مدور عليها واحد الكرياج، لانه ديك الجرده هي اللي كانت تحت منها نيشان للقبو السري. واحد النهار واحد من الكراياش سمع شي اصوات في شكل جايه من الجرده ومشى تيشكي لجوزيف. نار جوزيف باش ينتقم من اليزابيث وولادها قطع عليهم الماكله لمده ايام وما تقدى لهم حتى حاجه، وهددهم باش انه يقطع عليهم الضوء الا بقاو كيهضروا بالغوات. اما اليزابيث وليداتها الا كتسائلوا علاش ما عمرهم حاولوا انهم يهربوا، فجاوبوا انه جوزيف كان واهمهم بانه داك الباب اللي كاين فيه الضوء، يعني لقاسوه غادي يضربهم الضوء، وبانه ممكن انه يتلقى لهم واحد الغاز سام قتلهم كاملين. وغير باش تعرفوا هاد القضيه ديال الباب غير كتب، ما كاين لا ضوء لا غاز سام، ولكن هما باش غيعرفوا ما يقدوش يغامروا بحياتهم. مر ما عاودات اليزابيث القصه ديالها للبوليس، تم القبض فورا على جوزيف فريتزل. هذا ماشي اب، هذا وحش ادمي. فشكون هو جوزيف فريتزل ولاش داير هادشي كامل لبنتو؟ نرجعوا بالوراء ليامات الطفوله ديال جوزيف فريتزل باش نحاولوا نفهموا، ماشي باش اننا نتفهموا، غير باش نتعرفوا عليه وباش نفهموا منين جا هاد الكره كامل. جوزيف فريتزل تزاد عام 1935 بمدينه امشتات النمساويه. كانت الولاده ديالو نتيجه عن علاقه غير شرعيه. والديه كانوا ناس فقراء. في الحرب العالميه الثانيه انضم اب جوزيف للجيش الالماني وشدوه السوفيات. اما الوالده ديالو فكانت ضد النازيه وشدوها في واحد من المعسكرات. جوزيف فريتزل اللي كانت يسحب طلوب اللي ماتت لقى راسو في دار ديال اليتامى. ملي خرجت الوالده ديالو من المعتقل تبتلات بزاف، ولات عنيفه مع ولدها وما عندهاش حس الامومه ولا المسؤوليه. بالنسبه للدراسه ديالو، جوزيف واخا دخل معدل المدرسه كان تلميذ مجتهد، وفاش دار 16 عام انتقل لمدينه اخرى باش يقرا الهندسه. في 1956 تزوج جوزيف بروزماري. كان ديك الساعه راجل مشغول ومطلوب، حيت ديك الوقيته كثر الطلب على اعمال الهندسه والبناء والخدمه كانت موجوده. جمع فليسات وشرا دار في بلادو ورجع يعيش هو ومرته وولادو في مدينه امشتاتن اللي هي مسقط الراس ديالو. جوزيف كان معروف عليه بانه راجل ناجح وكان محترم بزاف في المدينه ديالو، ولكن اللي ما كانوش كيعرفوا الناس هو انه كان صارم جدا وما تيتعاملش مزيان مع مراته وولادو. غادي يكتشفوا المحققين من بعد بانه جوزيف بدا الاعتداء على اليزابيث من سن 11 سنه، بلي داكشي علاش كانت حاولت انها تهرب لاول مره مع صاحبتها. اليزابيث ما كانتش هي اول ضحيه ديال جوزيف، ففي عام 1960 كانت تبع واحد المراه حتى لدارها وبقى حاضيها من الشرجم. دخلها حتى داها النعاس ودخل خيلسة للدار، شنق عليها بالسكين واغتصبها وخا كان الطفل ديالها نعس حداها. تحاكم جوزيف بعام ونص ديال الحبس دوزهم، ومرته وقفات معاه حتى تمشي تزورو، ما قالتش حتى شي حاجه لتا شي واحد. كانوا الناس فاش كيسولوها كتقول لهم بلي هو مسافر مع الخدمه. هاد الجريمه تمسحات من الملف الجنائي ديال جوزيف، حيت في النمسا جرائم الاغتصاب تتمحى الى داز عليها 15 عام. أديلايد ولا ايدي كاتسنر هي الطبيبه النفسيه اللي تبعت الحاله ديال جوزيف فريتزل اثناء المحاكمه ديالو. كانت قابلته شي 6 ديال المرات قبل ما تقدم التقرير ديالها للمحكمه، واللي تدلي فيه بانه في كامل قواه العقليه وانه قاد يحضر المحاكمه ديالو. في اللقاء ديالها مع جريده The Guardian البريطانيه، سولتها واحد الصحفيه سميتها ايمين سانر على جوزيف، قالت لها شنو هو اول انطباع ليك ملي شفتيه؟ هايدي جاوبات بلي جاها انسان عادي طبيعي جدا، محترم، كيقول شكرا، ماشي شي واحد اللي عنيف ولا كيهضر بالغوات ولا شي حاجه، بالعكس متخلق بزاف. خلال هذا اللقاء اللي دارت هايدي مع الصحفيه، قالت باللي هي عاده تبدا بالاسئله على الطفوله ديال الشخص، ولكن مع جوزيف فضلت انها تبدا نيشان بالاسئله على الام ديالو. الاب ديال جوزيف كان راجل صعيب، كان مزوج بمراه ما تتولدش.
فخانها مع مرة أخرى اللي هي أم جوزيف، وبزز على مرتو أنها تبنى هاد الطفل، بحال داكشي اللي دار هو الوليدات ديال إليزابيث فاش كان كيحطهم قدام باب الدار وكيجعل مرتو أنها تربيهم بلا ما تعرف. جوزيف كانت عنده طفولة صعيبة، كان حقد على هاد المرأة اللي كان كيسحبتلو بلي الأم ديالو، وهذا الشيء أثر على العلاقة ديالو مع النساء. كان قبل ما يغتصب بنته ويهجم على ديك السيدة في دارها تيتبع العيالات في الزنقة وتيتربص بيهم. سؤال اللي باقي تطرح راسو واللي سولو هاد الطبيبة النفسية عليه هو علاش اختار إليزابيث بالضبط. كانوا عنده 7 ديال الأطفال، فعلاش هادي بالضبط؟ على حساب أقوال ديال الطبيبة النفسية فإليزابيث كانت عندها شخصية قوية، كانت تفكرو براسو، يعني ما كانش كتخضع عليه بسهولة، كانت كتحداه. ومثال على ذلك هي محاولة ديال الهروب ديالها. وشخص بحال جوزيف تيبغي شي حد اللي يتحداه، ما تيبغيش اللي يخضع عليه بسهولة. جوزيف كان سلطوي، ولد 7 ديال الأطفال مع بنته باش تكبر السلطة ديالو عليها وما تقدر هي دير والو. جوزيف من غير هادشي كامل كان كيوهم راسو بأنه أب مثالي لهاد الأطفال. كان جاب لهم واحد الشجرة في كريسماس، وكان جايب لهم تلفازة كيتفرجوا فيها، كان تيصايب معهم الواجبات ديالهم مرة وخا ما كيمشيو للمدرسة لا والو. ومع ذلك كانت عنده ديك السادية، لأنه واخا كيدير هادشي كامل وعند بالو بأنه كيدير الخير في ولادو، فكان كيجيب لهم تصاور ديال خوتهم اللي عايشين الفوق كيوريه لهم وكيقول لهم شوفوا نتوما شنو ما كتعيشوش. تصاور ديال خوتهم اللي كيمشيو للمدرسة، اللي كيسافروا، اللي عندهم صحاباتهم. خلاصة القول جوزيف حكم عليه بالسجن مدى الحياة. أما إليزابيث ولادها فتم التتبع ديالهم على الحالة الصحية وعلى الحالة النفسية ديالهم، وهذا الشيء لمدة طويلة. ستيفان الولد الكبير كانت عنده 17 سنة ملي خرج من القبو، وكان عنده مشاكل في الدار حيت كان طويل بزاف كي قلت لكم، وكان خصو ديما يبقى جالس. وحتى إلى ناض كان ديما خصو يدور عن قوة يحني راسو. أما فيليكس كان هو أصغر فرد في العائلة اللي كانت عايشة في القبو. المسعفين اللي عتقوه مازالين تيتفكروا كيفاش كان ملصق وجهه على الشرجم ديال الطوموبيل ديال الشرطة وتيشوف مبهور بالمناظر في الطريق كاملة. كان تيشوف داكشي كامل في التلفازة، والأول مرة في حياته غادي يشوفه في الواقع. إليزابيث وولادها مع مرور سنوات غيروا الأسماء ديالهم وانتحلوا شخصيات جداد، مشاو يعيشوا في بلاد مجهولة، وداكشي باش يبقاو ديما محميين. خصوصا وأنه الصحافة عذبتهم بزاف لدرجة أنه واحد الباباراتزي يدخل عليهم الدار باش يصورهم، باش يكشف الهويات ديالهم. الحاجة الوحيدة اللي بقات دراني في راسي في هاد القصة واللي ما لقيتش عليها بزاف ديال الأدلة هو الأم ديال إليزابيث، كيفاش أنها ما عمرها ما شكات فهادشي، ولكن ملي كتسمع القصة ديالها وكيفاش أنه كان راجلها معنفها فما تعرف، تقد تكون حتى هي مسكينة كانت تهضر غفلون. من هادشي كامل في التحقيق كامل ما لقاو عليها حتى شي حاجة، لأنه هي كانت ديما كتقلب على بنتها. الأم ديال إليزابيث تخلات على الحياة ديالها في أمشتات ومشات تعيش مع بنتها ووليداتها مور ما حتى هي خضعات لعلاج نفسي مدة طويلة. باش نسالي هاد الحلقة غنقول لكم بلي 10 سنين من بعد هاد الفاجعة إليزابيث تزوجت بحارس الشخصي ديالها، لأنه عايشة اليومنا هذا في تحت حراسة هي ولادها، وتتعيش حياة سعيدة مع وليداتها اللي قدروا أنهم يتأقلموا مع الوضع ومع المجتمع الحالي. أما جوزيف اللي هو وحش آدمي عمر الناس ما غادي ينساو القصة ديالو، فهو باقي في السجن ليومنا هذا. إلا وصلتوا حتى لهنا شكرا على التتبع ديالكم، نتمنى ان هذه الحلقه تكون عجبتكم. ما تنساوش تتبعوني على انستغرام الكرايم بالدارجه وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. نتلاقاو في الحلقه الجايه. باي.